السلام عليكم. بما ان هالفيديو حيكون عن الملابس اللي انا شاريتهم، فقلت خل اطلع نفسي بالموديل بدل ما يكون الفيديو كذي بروحه، احسن صح؟ احلى. المهم خل اقول لكم قصتي اول مع Identity 5. Identity 5 كنت اعرفها اول ما نزلت من 2017، بس اول ما دشيتها شفت اول محتوى اللعبة عبالي قصة مو اونلاين، فسحبت عليها لمن تاريخ 3/12/2021، اللي هو كان من بعد crossover Neverland تقريبا، يمكن بالفترة هذه. فقلت ليش ما انزلها؟ ما كانت نازلة على السامسونج، انا كان عندي سامسونج، ما كان عندي ايفون. فحضغط الكرات واشوف اذا حاخذ لبس، لان انا باقي لي الحين، انا عند 498، فباقي لي لبسين. اول شي بشتري لبس ووشانج. okay يلا، كا 499. okay شرينا هذا. الحين حنروح حق الكرات، ان شاء الله يطلع لي على الاقل لو لبس. بي شوف نفتح لما يصير 7، 10 قصدي. عندي اياها كنا، اشوف اي عندي اياها، عندي اياها، ايه عندي اياها. ايه احنا نبي اللي شوية ازرق. ايوه تصفيق تصفيق، وصلنا حق 500 skin. خلنا نوريكم الحين الملابس، وخلنا نبدي بال survivors. اول واحدة عندنا الدكتورة. السكنات اللي احبها من الدكتورة، اول واحد هذا، وبعدين هذا، وبعدين هذا، وبعدين هذا. طبعا السكنات بي ما راح اتحكى عنهم شي على السريع. الشخصية الثانية اللي هو ال lawyer. ال lawyer ما العب فيه وايد، حتى كان ما تشوفوا فيه وايد ملابس. بالنسبة حق thief skip، كلش ما العب فيه. يلا خل اوريكم شنو عندي، ما عندي شي بعد حقه. والحين نروح حق ال gardener. ال gardener اول فترة ما قدرت العب، مو ما قدرت العب فيها، ما كان في عندي سكنات حلوة حقها، فنطرت ونطرت لما نزل هال skin من ال crossover. survivor اللي ورا اللي هو ال magician، هم ما عندي وايد ملابس، ما لعبت فيه وايد، كم جولة لعبت فيها عجبني طريقة اللعبة، بس هم مو وايد احب العب فيه. هذا ما احبه الا اذا نزل لي ال skin crossover يغير بشكله كلش روح. اما ال mercenary طبعا لازم عندي هذين من الشخصيات اللي هم الان احبهم. هذا كان هم من crossover مع Stray Dog. ال rank مال الملابس عندي اتسوشي، اذا ما كان ال elbow ماله الذيب هذا كرهه. المهم فراح ينشال من القائمة. هذا عندي اول واحد، وبعدين بيدك، وبعدين اتسوشي. وهذا احبه بالانمي بس ما احبني، ما شي مسوي شكله. هذا طلع لي كذي بالمجان. اللي وراه اللي هي جاردن مسدس. المهم عندي هذا احلى لبس الصراحة، اقيمهم هذا، بعدين هذه، بعدين شوفوا هذه وهذه وين طلعي، فحقيمهم هذه، بعدين هذا، بعدين هذه، بعدين هذه آخر واحدة. في هذا كان لبس حق الكريسماس بعد. الشخصية اللي وراها اللي هي برايسست. شوفوا أنا قاعدة أنطق الأسامي فما شغل. المهم اللبس عندي هذا أول واحد، وبعدين هذا، وبعدين هذا ما أحبه وايد بس شي يطلع لي. الميكانيك عندي وايد ملابس حقها. أول واحد عندي وصعب، لأن هذا وهذا تقريبا نفس المستوى بين ال Red Ride، بين هذا وهذا، فذي حيكون top، بعدين هذه، بعدين هذه طلعي اللي هو هذا، وبعدين آخر واحد هذا. نروح حق ال survivor اللي ورا، اللي هو ال forward. ال forward ما العب فيه، هذا خليته كذي مجانا وبس. بس اذا كان من ال crossover مال بيرسونا راح العب فيه وانا قاعد اضحك، لان لبسه وايد فظيع. ال perfume يا ال perfume، صراحة وايد حسبت اني ما شريت مال هايبرا. صرختها الضحك صراحة، وايد حسبت اني ما جبت skin مال هايبرا، بس هذا عندي احلى بعد. والباقي تقريبا كلهم B، ما عندي اي لبس ثاني. الكابوي هذا عندي احلى لبس، ما عندي ملابس حقه اصلا. نروح حق ال female dancer. نطرت عبال ما اخذ اي لبس حقها، لمن تو هذا لبس نازل بوقت الفالنتاين، شريته هو الاكسسوار، وايد وايد فظيع هذا. وعندي هم شريت اي هذا كان حلو. ال seer انا عندي احلى لبسين بس، اللي هو هذا مال crossover مال ستري دوغ، وهذا مال COA. هذيلا عندي احلى لبسين. لا لا هذا عندي، لان ليش في ملابس ثانية لازم نشتريهم ك package، حسب ما قدرت اني اخذهم. التابوت انا عندي احلى لبسين، هذا وهذا. اي باقي كله هذا لا، هذا ما ادري شنو الصراحة، كلش ما عجبني. اما ال prospector هذا طبعا من الشخصيات اللي انا احبها، لان شوية هو ال skin over ماله. هذا لا ما عجبني، هذا لا. هذا يعني بس انا خذيته مجانا، يعني مو ما شريته. هذا اللبس هو اول شيء شريت له حق الشخصية. الشخصية اللي وراها هي انشانترس، ماكو ولا لبس ولا اي لبس مر عليها الا هاللبس اللي انا حبيته، ما عدا اللبس اللي اول ما نزل. هذا لا. نروح عند هذا. ما حتى لبس اي ما عندي. اكروبوت، الاكروبوت لو كان عندي لبس مال بيرسونا، بس ما عندي. عندي هذا احلى واحد بس، هذا لا. كنا لا، خليني اوريكم هذا اول. بعدين هذا كلش لا، اسكت. هذا حلو. الشخصية اللي وراها عنده first officer، عندي لبس واحد حزام ملابس فيه ما عندي. كان هذا من هم COA، فظيع. ال barmaid عندي احلى لبس هذا بس، لانه crossover، ملابسها الثانية مو وايد. اما هذا قعدت عليه فترة، هذا اول لبس شريت له اياه، هذا طلع لي مجانا. وهذا همن كان حق الهالوين. الشخصية اللي وراها اللي هي ال postman، عندي هاللبس هذا وهذا أحلى اللبسين. الشخصية اللي ورا الجريف ما عندي غير لبسين وكلهم حلوين. الشخصية اللي وراها هو طبعا لوكا، عندي مليون أو okay عندي أحلى ملابس حقه. لوكا الوحيد اللي كل ملابسه على شيء، كلهم ما عدا هذا ما عجبني. طبعا دازاي. وفي عندكم هذا مال COA، هذا قعدت عليه تقريبا كل مراحل العبها كلها هاللبس. وهذا بعدين نزل، هذا توني شاريته بعد. الشخصية اللي وراها اللي هي entomologist، عندي هذا احلى لبس غير ال crossover اللي بينهم بين ال line، ما لحقت عليه. وهذا همن عندي حلو. ملابس ال B في اشياء حلوة، اللي هو هذا مال القصة وبس. survivor اللي وراه اللي هو ال painter، ما عندي ملابس حقه لان ما ادري، لحد الحين ما نزل alias شدني. هذا يمكن يعني مقبول. الشخصية اللي وراها اللي هي توي. توي هذا لا، احلى واحد عندي هذا لان مال crossover. وبعدين هذا مال COA، وبالاخير هذا النوع حق الشخصية اللي وراها اللي هو ايميل. طبعا لازم اعلى واحد هاللبس اللي تو نازل، فظيع وايد وايد عجبني. وبعدين هذا، بعدين هذا، واخر واحد هذا. هذا حلو كان، هذا لا لا ايه ده. طبعا هذا COA بلا جدال. قومي قومي يلا، وخليني خلصت كاي. وبعدين هذا، وبعدين هذا. هذا هم مو عاجبني، هذا عندي اياه، هذا احلى. هذا وهذا. بعد psychologist عندنا ال novelist اللي عندي هذا top، هذا الوحيد اللي بملابس ال B العب فيهم. هذا لا، ما عجبني من ال crossover. يا هذا اسكت اسكت. عندي هذا، هذا يشبه Evil Within، على طول خذيته. فمن الملابس ال B، وهذا بعد حلو. من الملابس ال B عندي هذا، بعدين هذا، بعدين هذا، بعدين هذا. الشخصية اللي وراها عندي اوه little girl، هذا كان مع التعاون بس ما ادري منو، نسيت. المهم شيء علاقة له من باندا. عندي هذا Angel of Death، هذا عندي Angel of Death الانمي. عندي skin هذا هم حلو وايد وايد حلو، يعني اثنيناتهم كل واحد بروح، فما اقدر اقارن بينهم. بالنسبة حق ال B يعني مو وايد، هذا حلو. ورا little girl عندنا composer اللي هو عندي هذا احلى، احلى بوايد من هذا. هذا طبعا خذيته مجانا، اول مرة اخذ S مجانا. طبعا ال journalist هذا احلى لبس عندي لانه crossover. بعدين هذا لا شكو، لا مو حلو. ال puppet طبعا تو لنا جديد. من في بعد تحت؟ او lucky guy، هذا السنة ما يمعت له لانه وايد وايد عجبني. كل شيء فظيع من ناحية الشعر، اللبس، كل شيء، النظارات فظيع. هذا عادي يعني مو هناك. خلصنا ال survivor، نروح حق ال hunters. نروح عند Hell Ember. اول شيء Hell Ember يعني ما العب فيه عشان تشيل ملابس، ما في ملابس اصلا، ما ادري شلون بقيمك صراحة. عندي هذا احلى. hunter الثاني smiley face، طبعا عندي هذا خذيته من COA بس بكر خذيته عشان شي كان عندي اياه. هذا لا يعني من السكنات اللي ما ادري شو اقول. هذا حلو يضحك بس لا ما العب فيه وايد، ولا مرة لعبت فيه اصلا. لا المهم اللي ورا gamekeeper ما عندي، لعبت فيه بس شو اسمه ما عندي اي skin حقه. اوه ال robber، ال robber عندي هذا، قولوا اسمه انتو، ما عندي باجي كلبي. وايد وايد فظيع هال skin. ال hunter اللي وراه اللي هو geisha، ما عنده غير لبس واحد حقه. وايد حلو. اما ووشنج هذا ال hunter ال main مالي اللي طبعا لازم COA. احلى لبس حق ووشنج. بعدين هذا اللي توني شاريته بعد، الشعر فظيع. وبعدين هذا لا حد يقول ليش بس احبه. هذا لا كلش ما احب ال style، حلو بس ما احب ال style كذي عليهم حق ال hunters. هذا لا طبعا. جوزيف جوجو ما عندي لك بالملابس، انا ابي هذا مال DM. DM احلى لبس بلا منازع، فانا ناطرة اللبس حق جوزيف. ابي اللبس هذا حلو، بس يعني ابي همن في سر. توني ماخذ اللبس ال COA ماله، وايد فظيع. وايد وايد حلو. هذا تو عاد طالع لي Dream Witch، ما العب فيها، طلعت لي اياها، تحبني وايد. عندي ملابس حقها، اقيمهم. هذا اول، يمكن بعدين هذا، لا لا، هذا اول، بعدين هذا الاحمر، بعدين هذا ال hunter اللي وراه اللي هو X boy. عندي هذا اول حلو، بعدين هم هذا حلو، بس لما العب المات ما اشوفه من ال sheer، وايد وايد قصير. هذا حلو، يذكرني باتمان. وهذا Bloody Queen. صراحة ما في اي لبس عجبني غير اللي اول ما نزلت ملابسها، وتحسفت لاني ما شريت الاكسسوار مالها، فان شاء الله يردون ينزلونه. بونبون لازم، ما عندي ملابس حقها غير ال crossover. Violin هذا عندي احلى لبس. Sculpture لعبت وايد فيها، عندي هذا من الملابس اللي انا احبهم، وايد حلو. الباقي لا، كله بيه. عندي هذا احلى شيء. ال wax ما العب فيه، طلع لي اياه كذي، هم اللبس طلع لي اياه، واكسسواره هم طلع لي اياه، يعني ما يظهر وايد يحبني ال wax. ال Nightmare ما في اي لبس حلو حقه، نبي S بس. هذا لما العب فيه هذا. الفا الفا يا الفا، هذا هم صار عندي ال main مالي من بعد ما نزل. هذا اللبس اللي دائما اختاره، وهو الاكسسوار ماله. فظيع. هذا لا، ما عجبني. كافي تورن، اي وورن قصدي. هذا حلو، هذا بعد لا. أوه، خلصنا ال hunters. Okay، تقولي okay. شنو بعد؟ Dishes. اما الحين نروح حق الاكسسوارات. انا تقريبا حاطتهم هني. هذول كل COA جمعتهم مع بعض. الاكسسوارز عندي مال الدكتورة ووشانج، وعندي مال Pandora Stray Dog الثلاثي، gardener، entomologist، مال بونبون SS، جيشة. عندكم بعد mechanic toy. هذول تقريبا هذول كل الاكسسوارات ال S، ما عدا لوكا، ما انا حاطه هني، لازم لوكا هني يكون. اما اكسسوارات ال A عندي همن Stray Dog، عندي مال التابوت، mercenary، ايدا. كهذول على السريع اكسسوارات. اي صح، هذا ما حطيته، احطه بدال منو؟ ايوه، انت روح هناك، مو عاجبني لان ايكا. اما بالنسبة حق ال pet، عندي مال crossover مال Hello Kitty، وهذا ناسي اسم الانمي، وهذول هم شريتهم COA، كله limited كان وكريسماس. بس هذول ال C كنا. وبس، هذا كل الملابس اللي شريتهم من 2021. فأي أحد إذا يبي يضيف أو مثلا يلعب شيء كذي، كان هذا ال ID مالي فوق. ادري الفيديو كان طويل، ادري في اشياء كنت لازم اطول فيها. ان شاء الله يكون الصوت واضح، وان شاء الله تكونوا استانستوا بال showcase السريع اللي سويته، ونشوفكم على خير ومع السلامة.